صفحة. Hi guys. Hi. Hi. اخيرا. اخيرا رجعنا صورنا، كان عندنا شوية هيك مشكل problem ومش الحال. Thumbs up. رجعنا لكم اليوم فيديو جديد، فيديو العيد، صح؟ طالعين عم بس من دون تياب العيد. رايحين نعيد اليوم عيد الاضحى. اول شيء خلينا نقول لهم عيد الاضحى مبارك، نعاد عليكم. بعد ما خلص العيد جاي تعيديه؟ خلص هلا يعني انتوا هلا عم تحضروا الفيديو عم نعيدكم، عرفتوا كيف؟ رايحين نعيد عند بنت خالي وحنصور لكم هونيك. بس قبل ما تكملوا الفيديو ما تنسوا تعملوا like، subscribe، وتفعلوا زر الجرس، زر الجرس. Guys ما بعرف، انا تحممت وظهرت فشعري هيك منكوش. Anyway، ليكو كبسيت، نحن وقفنا نجيب حلو من عند الصمدة فكبسيت. ما بعرف اذا شفتوها. لمعت وكبسيت. نحن وقفنا نجيب حلو من عند الصمدة لك نور. وصلنا على بيت نديم بس عم بتشتي وشعري. Hi hi سامي. تركت الكاميرا اكيد، ما هيك؟ هيدي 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 تركت الكاميرا بالسيارة. Hi hi نادين. كيفك حبيبي؟ I miss you. Hi. صوري صوري. مين هيدا؟ مين هيدا؟ ادم صبح. Hi اليانا. قولي انا اليانا. انا اليانا. اعملوا لي follow على الانستغرام. اعملوا follow على الانستغرام. Hi طوندا ليدا. ادم قول hi يا طوندا ليدا. Hi عمو زياد. اخيرا ظهر على الاعلان. هون عنا مروان خوري. وهلا حنعمل هجوم، هجوم مفاجئ على شيرين صبح. Hi شيرين، كيفك يا شيرين يا حلوة؟ يلا قومي تعي، قومي تعي قولي ينعاد عليكم، قولي عيد مبارك. انا جيت كرمال لولا. قولي عيد مبارك. يلا قومي عيد. يلا قومي قولي، قولي لهم، قولي للعالم عيد مبارك. عيد شو مبارك. Tu sais parler arabe؟ يلا قولي. اليانا شو عم تعملي؟ هاي جنين. فرجيني شو عم تعملوا برا. شو هيدا بايدك؟ شو هيدا بايدك؟ انا هيك بقص. لحظة خبريهم هيدا شو؟ لك لحظة، هيدا نعنع وزعتر. نعنع وزعتر، نديم بتزرع ببيتها هون. انا بحب عنطر. فرجينا الجنينة. حلوة جنينة تصوري. بدك هاي الشاي، خدي خدي خدي. وين الزرع؟ هاي هي الزريعة. ما بتدعسي على ليك الطقس تعتير. شتي على الله، ليك سفرة نديم. هلا ما عاملين شيء. مش عاملة شيء بس هيك على الخفيف. نادين شو المناسبة خبري؟ Happy birthday يولا. Happy birthday يوليتا. ليكي بس بنتي كانت كثير كثير كامل الاصرار وصرنا تحط لي هيدا مع انه مكتوب عليه bonne année. هاتي يلا. فرجينا. Wow. Happy birthday يولا. ليكي صوري. وينعاد عليكي كمان. وعليكي. Okay ماما بدها تقول كلمة، تفضلي. انا ما كنت عارفه انه هالقد بحبوني وجيت لقيتهم عاملين لي عيد ميلاد. ليكوا عيد الميلاد، عيد ميلاد، بس انا برجع لورا ما بدي. ليك قد ايه صار عمرك؟ 25. 25، اصغر مني. Wow شي فاخر. قديش كان الجمعة الماضية؟ كنت 69. هلا 70. والله. طب انت قديش عمرك انت؟ انت قد ايه عمرك؟ لك جمالكم انتو اصلا بتعقدوا، خصوصا تونداليدا. يلا تعال. يلا نادين روحي تصوري. بس ما في تنفيخ. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. الجاية واللي قبل ما كنت فيه، فانا بدي اغني لها كمان. عمو زياد هون صار له شهر بلا اكل، ياكل هذا الاكل. شهرين؟ اوه هجوم. okay هي كورونا، روح من hi hi انت. وهلا خلصنا اكل وحنقعد نشرب قهوة. لك هلا عم نشرب قهوة، زين. بس قهوة وحلو. وحلو حلو، ليكو حلو. في عند محل هيدا الجاتو جابته نادين لعيد ميلاد ماما. بتفرجي وبتحكي. اوه شي فاخر على الاخر، شي بشهي. لازم انا بوزع، انا بوزع. وزعي وزعي، خبري العالم شو لقيتك عم تعملي، عم تسرقي شوكولا؟ انا عم بسرق شوكولا؟ ضيفوني حبه. عم تسرق شوكولا، وين بدك تحطيها؟ فرجيهم عم ضيفوني حبه شوكولا، قلت بحطها بالجزدان بجيب وحده غيرها. ايه انا شفت جزدان. جرستينا لبيقولوا ما عم طعميكي شوكولا. مش عارفه باي duty free. قلت نادين قاعدة بتسرق لك شوكولا، انتبهي. لا جزدان عادي بس ما بتشوفوا يعني. تا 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 تا، ليه قلت لي ثورك؟ ليه قلت لي ثورك؟ شو حتعمل؟ شو هي؟ فرجيني، فرجيني اياها. هي شو هي حبة، هي حبة cherry بقديش؟ 150. 150 دولار. ليكو شفتوا؟ باليابان. انا املي بالحياة صير غنية اشتري حبة cherry ب 150 دولار. لا بس عاملينها ببلاش. اكل صحن قد ايه بكلف؟ اوف انت بدك شي 300,000 دولار لتشبعي، 300,000 دولار لتشبعي. يا حسين ميرسي نادين على القعدة الحلوة. انبسطنا، انبسطنا كثير. thank you thank you. ان شاء الله بدال عامر وان شاء الله بتفرحوا باولادكم ان شاء الله المرة الجاية بس تيجوا لعنا بنعرفكم على مرته لحسين الجديدة. ايوه هيك بدنا نجوزك صح؟ يا ويلي. الانستغرام تاعو حسين صبح. عارفه هيدا المسيو للزواج. لا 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 بحق له بثلاثة بعد. بقرب أربعة كمان. ايه لقيتي ما تعتبري وحدة ثلاثة. بلا انا بدي وحدة تساعدني بالوحدة. وحدة وحدة للأولاد، وحدة للدادين وتسهر معه وتحضر معه مسلسلات. شو انتو حب وغرام، قلبك نار وحبك طفاية، قلبك نار مدري شو. bye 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 bombastic side. Bye ريانا. Bye نور. هيدي شو؟ Bye حسين. هاي بنت الحرامي. هدول شو؟ شو شو؟ هيدي بنحطها هون وحياة الله. شو عم تحكوا؟ بدنا ونعمل لها block وبحط له الكيس تاع ال box ليبكس. لا فكرتها تقفلوا الباب انا. ليش بدك تجيبي السيارة؟ ايه يلا حروح معك. لا وبده صوبي. حلوة؟ هيدي انت جايب زياد. Bye bye زياد. Bye داليدا. Bye. سبحان الله اللبنانية نص الزيارة على الباب. شو صاير؟ شو صاير؟ ضويت لك شبكة مش عارفة تنزلي؟ لا انت كمان fragile؟ بدك هلا تفتشي على التوت، بدك انزلي انزلي. طويلة طويلة شوي ما في يا اختي. ليك طلت الكاميرا يا شفتي التوتة؟ عندك توت؟ التوتة ما في عليها توت. لك يلا هلا بدك توت. ليكو خالتي لابسة شتوي بالصيفية. ليه دايما لابسة جاكيت؟ ال thyroïde واقفة عندي. ال thyroïde واقفة ضل بردانة عنا، كل العالم بتشوف انا بضلني بردانة. إذا ما عندك ريال مدريد ما بيمشي الحال. تعا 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 تعا. شو هيدا شو هيدا شو هيدا PSG؟ ريال مدريد. الله أكبر، هاليلويا. Wow شو حلو. بس لحظة، هاي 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 اشلحها. لا شو هاي شو هاي؟ ليك هيدي كمان. Wow هيدي كمان. بس هاي لحظة، طلع فيي طلع فيي هاي. بدنا نشلحها بدنا نشلحها. هيك شو حلو. فرجينا فرجينا بلوزتك، فرجينا لك، فرجينا البلوزة هيك أحلى أحلى من هاي. وينها وينها PSG؟ وينها وينها PSG؟ بدي كبها بالزبالة. وينها وينها بدي